كل شيء. يا الله يا الله، لك شو فيها؟ يا الله، لك ليه فوق؟ لك شو صار؟ لك شو فيه؟ لك شو بك؟ لك شو صار بالحارة؟ لك شو هاد؟ ليه؟ اكيد رجعنا. ايوه ليكو. السلام عليكم. وعليكم. لا ايش وعليكم؟ عم نقول لك سلام عليكم. وعليكم السلام. قعود، شو بدك؟ لك يا اخي عدم المؤاخذة، انت امبارح خوفتني. شو كان صاير لك امبارح؟ عم ترقد وعم بتصيح، شو صاير لك يا زلمي؟ لك محمد، بيني وبينك امبارح ما في الا عم يطلع لي جني. لك شو هالجني هاد؟ لك عم بطلع على الضوء عم يطلع لي جني يا زلمه، والله خوفني. عم بركض عم يركض معي، عم وقف عم يوقف معي. ليه هلا هون في جني كمان هون؟ والله في جني يا اخي، بس بالليل عم يطلع لي، ما بعرف ليش. لك شو هالجني اللي بالليل عم يطلع لك؟ شو هالجني هاد يا زلمه؟ لك شو بيعرفني يا زلمه؟ لا حول. ما عم يطلع لحدا غيري. هون بالحاره عنا في جني نحن؟ لك والله في. والله بعمر والله انتم ما بتشوفوا، انا عم شوفه يا اخي، ما عم بيحل عني. لك يا اخي نحن هون ساكنين معك بنفس الحاره يا اخي، امبارح ساكن معي بنفس الحاره. لك شو هالجني هذا اللي بالليل ما عم بيفارقك؟ شو هالجني هذا؟ لك شو بيعرفني يا زلمه؟ عم قل لك والله عم بركض عم يركض معي، عم وقف عم يوقف معي. تعال تعال اليوم بالليل معي، بشوفك، بدي اورجيك اياه بعيونك. بشوفك بالحديقه هنيك بالجنينه. تمام، بالليل بنشوفه. تمام. بس اوعك تهرب. ها؟ لا ما بهرب. بدنا نقوصه اليوم ان شاء الله، بدنا نقتله اليوم. ايوه شفت امبارح كيف كنت ترقد وتصيح وما بعرف شو. كنت لحالي، كان الليل يا زلمه، كان الليل امبارح، صعت عليك اشكال الوان ما كنت بترد. خلص اليوم انا وياك ان شاء الله بدنا نقوصه. جيب سكينتك معك، بدنا نقوصه. جيب سكينتك معك. يلا بدنا نقوصه بالسكين هلا. يلا توكل على، مو مشكله، الله يثبت علينا العقل. توكل على الله. والله ما، والله ما خلى فيني عقل. ليك ليك عم يلا يلا. طيب باين عليك مرعوب والله خيو. خلص بس والله ما في جن هون عنا بالحاره يا اخي نحن. خيو هلق بالليل بدي اشوفك. ايوه انا هالجني بدي اشوفه هلق بالليل، اذا شفته والله لقوصه بالسكين. توكل على الله. مو مشكلة، مو قلت ما عم يطلع لك غير بالليل؟ والله غير بالليل. ليك هلق نهار ما بيطلع من الحرام. يلا توقف، بالنهار ما عم يطلع لك، بس بالليل، بس بالليل عم يطلع لك. بالليل عم يشوفني لحالي عم يطلع لي. أيوة. بالليل ما بعرف، بس بالليل، بس بالليل. يلا مو مشكلة خيو، هلق بالليل، هلق بالليل بدي اشوف هالجني اللي هاد، اذا ما بقوصه بالسكين انا ما بعرف شيء. توكل على الله، والله غير بالسكين بدي شركه شرك. ايه شفت امبارح كيف صرت ترقد وتهرب. توكل على الله، مو مشكلة. يلا مو. لك مين هاد؟ مجيد؟ لك شو صاير لك؟ ليش متخبي هون؟ لك شو في؟ لك حمودي. لك رد علي يا زلمه. لك حمودي. لا اله الا الله، لك ليش قاعد هون؟ شو في؟ حدا ملاحقك شيء؟ لا الجني اللي عم كنا عم نحكي عنه الصبح. ايه؟ هلا عم يلحقني. لك وينه هاد؟ مينو هاد؟ وينه هالجني هذا؟ لك والله لا قتله. ولك هذا الجني والله لا موته. ولك هذا الجني اللي قلت لي انه بدك تقوصه بالسكين. لك بدي قوصه بالسكين، وجبت السكين ليكو على خصري. وينه؟ لك هون يا ليكو على خصري هون. سكين سكين هذا. طلعوا طلعوا طلعوا. ها وينه؟ هلا بدي قتله. اسمع اسمع، تعال. وين عم يطلع لك؟ بس وين؟ لك وين؟ هون ما عم يطلع. ايه؟ عم يطلع الضوء، عم يطلع لنا. اذا طلعت على الضوء عم يطلع لك؟ عم يطلع. الجني؟ الجني. تعال من هون. بدنا نذبحه. تعال نقصه بالسكين. وينه؟ وينه الجني؟ ليكو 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 ليكو. لك وينه؟ لك ليكو ليكو ليكو. لك صار اثنين، صار اثنين، لك صار اثنين، صار اثنين. شو هدول؟ لك جابوا رفيقه معه، جاب رفيقه معه، قوسه قوسه. لك قوسه بالسكين، قوسه. ليكو ليكو ليكو. هرو خيو هرو.